الفيديو ده هيعرفك ايه الفرق بين مصر وامريكا، ولازم تعرف القانون ده في امريكا. اول ما تيجي امريكا في حاجتين. امريكا ما فيش حاجه فيها اسمها اعدام، في حاجه اسمها لايف سنتنس، يعني سجن مدى الحياه. فالسجن المدى الحياه بالتاكيد انت بتتمنى الاعدام. تاني حاجه، في مصر مصعبين كل حاجه فيها اقساط، لازم يعرف الاسد اللي عندك ايه او معاك فلوس قد ايه في البنك عشان يديك الفلوس ديت او يديك الاقساط ديت. ليه؟ عشان النهايه ان هو لو ما دفعتش هيدخلك السجن. بالعكس في امريكا مفيش حد بيخش السجن بسبب الفلوس بصراحه، فانت هتروح تاخد اللي انت عايزه وبراحتك، بس لما تيجي عند الفلوس ونطلب منك فلوسنا وما دفعتش، احنا عندنا انشورنس هياخد الحاجه منك، هيحطها في الاوكشن، هيدفع الفلوس للبنوك، بس انت بدل ما تخش السجن انت مش هينفع تعيش في امريكا تاني، عشان انت مالكش اي حاجه تانية في امريكا. انت ما دفعتش مره يبقى مش هتدفع تاني، بالنسبه لهم انت بلاك ليست. بتخش حاجه اسمها كوليكشن، حتى لو دفعت الكوليكشن ما بترجعش زي الاول. نعرف ناس كتير كده، فالريكومنديشن بتاعنا كان ان انتوا تسافروا بره امريكا باي حته بره امريكا بالباسبور الامريكي. فانت يبقى لازم تبقى عارف حاجتين: امريكا ما عندهاش اعدام، عندها لايف سنتنس، فانت بتتمنى الاعدام. امريكا ما بتتبس حد عشان الفلوس، بتخلي لك حياتك تتدمر جوه امريكا، فانت بتتمنى ان انت تتحبس وتطلع احسن وترجع حياتك زي ما كانت. فايه الفرق بين امريكا ومصر بقى؟ هو بس التمني. Don't come around me, correct.